اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاك الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. الحقيقه هنا بنحل مع بعضينا السؤال الاخراني في الكونتينيوم ميديكال اديوكيشن، والسؤال ده من اهميته الحقيقه اتمنى بعد ما يخلص شرح الاجابه بتاعته لو تقدروا تعملوا شير مع كل اللي تعرفوهم في الميديكال فيلد، لانه ده قرار في حياه بني ادمين. يعني باختصار شديد ممكن واحد يموت بسبب هذا القرار، ممكن واحد يعيش. فالحقيقه هي كريسبونسبيلتي امام الاخرين، اللي يقدر يعمل له شير للاخرين يا ريت، عشان بس الفائده تعم للكل. القصه بتاعتنا هي باختصار شديد واحد عنده 52 سنه، لقينا ال 7 AM جلوكوز بتاعه دايما بيبقى عالي. بيقول كده ان هو 7 الصبح ده عالي. وسالنا سؤال بسيط جدا: what is your next step؟ طبعا في ناس راحوا كتير الحقيقه في الاجابات، راحوا قايلين نزود الجرعه بتاع الانسولين بتاعه النايت الايفنينج، يعني انترميديتلي اكتنج انسولين، عشان نكفر بيها الصبح المورنينج ده يبقى متظبط. هو الكلام ده نظريا كده شكله لطيف وكل حاجه، ولكن في كارثه كبرى ممكن تحدث في هذا الامر، الا وهي الاتي: ان ممكن زي ما هنشوف بعد شويه في حاجه عندنا اسمها السوموجي افكت. اللي هو بيحصل ايه؟ العيان بيدخل في نوكتورنال هايبوجلايسيميا جامده قوي. الساعه 3 الصبح يدخل في نوكتورنال هايبوجلايسيميا، نقص في الجلوكوز. يقوم يحصل رد فعل من البودي بس بزياده بقى، اكزاجيريتد ريسبونس، بزياده الانتي انسولين هرمونز عشان تعلي الجلوكوز مره اخرى. ادرينالين بقى على كورتيزون على جلوكاجون، كل ده يزيد عشان يعليه تاني، ما هو بيوطى جدا بالليل. فاقوم يصحى الصبح العيان يلاقيه عالي 7 AM، يلاقي الجلوكوز عالي. يجي الطبيب يزود له او الدكتور يزود له جرعه الانسولين بتاعت بالليل الانترميديت لاكتنج، يدخله في مور هايبوجلايسيميا. وتشوفوا بقى اللي هيحصل. الهايبوجلايسيميا دي كارثيه، يخرج منها يا اما يحصل له مصيبه وكوما وممكن يتوفاه الله، وممكن يدخل في شلل مآسي. يعني الكارثه بالذات هايبوجلايسيميا اثناء النوم دي مش هزار. فهنا يوم ما نلاقي ال 7 AM جلوكوز عالي ده، في احتمال من اتنين يا اما او ثلاثه هنشوفهم. يا اما المشكله في الانسولين دوز قليله، فانت محتاج تعليها فعلا، وفي احتمال اخر اقول لكم عليه برضه في الحته دي. يا اما الراجل ده بيدخل في السموجي افكت، او الست دي لو كانت ست بتدخل السموجي افكت، اللي هو نوكتورنال هايبوجلايسيميك اتاكس مع اكزاجيريتد ريسبونس للانسولين، زياده عن اللازم بزياده، يقوم يعلي الجلوكوز قوي الصبحيه. نفتكره عالي بس هو واقعيا مش عالي، هو ده رياكشن لانه واطي جدا. ولذا فالحل الامثل في هذا البيشنت، او البيشنت لو سواء حتى ست او راجل مش فارقه، ان احنا اللي عنده 7 AM ده على طول دايما زي او يعني كده، ده نقيس له حاجه اسمها 3 AM بلاد جلوكوز ليفل، او الجلوكوز ليفل الساعه 3 الصبح يتقاس. وفي الوقت ده هيبان الراجل ده والست بيدخلوا في هايبوجلايسيميا الساعه 3 الصبح، واللي عالي ده سموجي افكت ورياكشن عالي، ولا حقيقي هو هايبر جلايسيميك والجلوكوز عنده عالي. فهيبقى 3 الصبح ده هنلاقيه عالي في اللحظه دي. فنكست ستيب عندنا لما سالنا هذا السؤال، انا سالته خصيصا عشان اشوف النكست ستيب بتاعتكم. عشان في ناس هترش وحصل، شوفوا الاجابات هتلاقوا كتير قوي قايلين نزود جرعه الانسولين. ده جميل جدا لو انت متاكد ان دي هايبر جلايسيميا، بس عشان تتاكد لازم تقيس لي 3 AM بلاد جلوكوز ليفل وتلاقيه عالي، ساعتها تقول في هايبر جلايسيميا. لكن لو لقيته واطي بقى يبقى هنعمل قصه تانية خالص. هنعمل قصه السموجي افكت اللي انا بقول لكم عليها، اللي هي الجلوكوز بيبقى لو، فبيحصل اكزاجيريتد ريسبونس نتيجه رياكشن من الهايبوجلايسيميك اتاكس كرياكشن ليها، يقوم يعلى اهو واطي اهو، بيوطى الجلوكوز، يحصل اكزاجيريتد ريسبونس يعلي البلاد جلوكوز قوي. طب ده حله ده الراجل ده بيجي له نقص في الجلوكوز، ده حله العكس خالص. حله ان انا اقلل الايفنينج انترميديتلي اكتنج انسولين دوز، يعني نقلل جرعه الانسولين بتاعت بالليل اللي هي الانترميديتلي اكتنج اللي بتكفر الصبح، لانه في حقيقته ده اللي الصبح عالي ده مش عالي بحقه حقيقي، ده رياكشن لهايبوجلايسيميا.
والحاجه الثانيه بقى اللي ممكن تحصل ان هو يكون ايه، لو لقيناه هاي، لقيناه وشفناه عالي 3 اي ام جلوكوز كان هاي، ممكن يبقى فعلا نقص في الايفنينج انترميديتلي اكتنج انسولين، جرعه ايه قليله، يعني محتاج دوز ايه ادجستمنت، عنده انسولين اندر دوز، ولذا الصبحيه بيبقى عالي، ودي حاله بسيطه ستريت فورورد. ده هنزود له ايه جرعه الانسولين consider an increase in the evening intermediately acting insulin، يعني ايه ضع في اعتبارك انك تزود ايه الانسولين الجرعه بتاعت بالليل. يبقى انا لو مطمئن ان الساعه 3 اي ام ده العيان عنده البلاد جلوكوز عالي، اقدر بقى ازود له جرعه بالليل وانا شويه مطمئن ان هنا فعلا في نيد لزيادتها عشان تكفر الايه المورنينج انسولين. في فينومينا تانية لطيفه قوي اسمها الدون فينومينا. ايه بقى الدون فينومينا والفجر ومش الفجر والقصه دي؟ ده عباره لا واحد لا بيجي له ولا واحده بيجي له هايبوجلايسيميك اتاكس ولا غيره، ده في حاله كده عنده كده زياده كده محبه يعني في الانتي انسولين هرمونز، تطلع كده جدعانه زياده الصبحيه الساعه الفجريه كده، تبص تلاقي ايه هي بتقاوم الانسولين، فتبص تلاقي البلاد جلوكوز بقى عالي في البني ادم. بس هي بيناين فينومينا غير السموج. السموج انا افتكره دايما اس مع سمج، يعني بيجي له هايبوجلايسيميا ويخدعك، يعني في سمج، يعني بمعنى الاس مع سمج افتكروها. لكن الدون فينومينا دي دي جميله جدا، او يعني مش جميله، يعني انا اقصد ان هي ما فيهاش قلق، والى حد ما يعني بناين كومبيرد للثانيه. كل ما في الامر الانتي انسولين هرمونز كده جدعانه بتروح طالعه بالزياده، واحد عنده رش شويه كده بدون اي سبب، ما عندوش هايبوجلايسيميا، وبتعلي له الجلوكوز الصبحيه. في الحاله دي العلاج بتاع الدون فينومينا بيشمل حاجات مانيبيوليشنز كده معينه، تقول للعيان افويد الكربوهيدراتس ايه ات بيت تايم، لان دي ممكن ايه تكون من ضمن هو عالي الصبحيه، فاحنا بنقلل الكربوهيدرات شويه ات بيت تايم. ادجست الايفنينج انسولين دوز ممكن شويه بحيث تكفر الايه الزياده اللي بتحصل ايه الصبحيه، ما دي زياده حقيقيه. switch to a different medication, maybe an attempt to try medication بياخد مدة أطول في الشغل كده، نبدأ نغير. change the time when the patient takes الميديكيشن نفسه الانسولين من دينر تايم للايه، الدينر هنا عندنا بقى 6 بي ام يعني او مساء، نخليها ايه ياخدها بيد تايم، يقوم انها ايه ما يعني تكفر ايه الصبحيه اكتر، تشينج ايه بس التايم بتاع الجرعه. ممكن نستخدم انسولين بامب to administer الاكسترا انسولين ده during الايرلي مورنينج اورز، اللي هي بتاع الدون فينومين بتاع الفجر اللي بيعلى فيها الجلوكوز نتيجه زياده الايه الانتي انسولين هرمونز. يبقى هذا الرجل اللي هو كان الساعه 7 الصبح البلاد جلوكوز بتاعه عالي ومتكرره، النكست ستيب بتاعته ان احنا نميجر الساعة 3 الصبح الجلوكوز بتاعه. ده في الناس الطبيعية اللي بتنام الساعة 10 مساء. الحقيقة ما تحسبش الميديسن على العالم اللي هي بتسهر للفجر بقى وبتاع، دي بقى موضوع حسابه وتحسب بطريقة تانية، لكن بتكلم عن الناس اللي هي اللي بتنام الساعة 10 أو كده وتصحى الصبح. measure 3 AM blood glucose level، وفي نفس الوقت عندنا كذا احتمال. لو لقينا 3 AM ده واطي لو، هذا السموجي افكت اللي هو السامج اللي فيه هايبوجلايسيميا جامده والرياكشن بتاعها هايبرجلايسيميا الصبح، في الحاله دي ده بيجي له هايبوجلايسيميا، يبقى لازم اقلل جرعه الايه انترميديتلي اكتنج انسولين. طب ممكن الاقيها عاليه الساعه 3 الصبح دي، الاقيها عاليه، ممكن والله انا جرعه الانسولين مديها قليله، في الحاله دي افكر ايه ازود ايه جرعه الايه الانسولين بتاع الايفنينج، دي احد الاحتمالات. وممكن الاقيها ان هو الاحتمال الاخر ان هو يكون اضع في اعتبار الدون فينومينا، وده هيبان في ايه؟ لو انا عندي نقص في الانسولين جلايكوزيليتد هيموجلوبين اي 1 سي بتاع العيان هتلاقيه عالي لما نيجي نقيسه بقى المره اللي بعدها، لكن لو هي دون فينومينا مش هتعليهولي، دي حاجه تمبرري بناين وما بتعملش تاثير كبير، فهو ده هيفرق الاثنين برضه. ولكن حتى لو دون فينومينا المانيبيوليشنز اللي قلنا عليها في موضوع الاكل يقلل الكربوهيدرات وادجست الانسولين دوز زي ما شفنا، يغير الدواء اللي بياخده، يغير التايم من دينر تايم لبيت تايم قبل النوم اللي هو الايه اللي بياخد فيه الدواء عشان يكفر الايرلي مورنينج هايبرجلايسيميا ده،
او نستخدم انسولين بامب وادجستمنت بحيث تكفر ايه المورنينج ايه انسولين. فكل ده في بالي، ويوم ما الاقي انا هذا العيان اللي هو عنده 7 AM بلاد جلوكوز عالي، هفكر في 3 احتمالات. يا اما سموجي افكت اللي هو سامج ده بتاع الهايبوجلايسيميا ورياكشن الصبح بيجي له هايبرجلايسيميا، في الحاله دي انا هقلل جرعه الانسولين، او انه بحقه حقيقي في نقص في الانسولين بالليل وعشان كده الصبح عالي. في الحاله دي ده يبقى ده يعني هنزود له جرعه الايه الانسولين. او ان هو يكون الدون فينومينا اللي هي شويه هرمونز بتطلع عند الفجريه كده، وده علاجه برضو بسيط، شويه مانيبيوليشنز في الدايت وتغيير المواعيد زي ايه ما وصفنا ايه وذكرنا. ولذا فالحل بيكون هنا هو النكست ستيب ميجر ذا 3 AM بلاد جلوكوز ليفل، وده هيفرق لنا ما بين السوموجي افكت وما بين النقص يعني الانسولين، جرعه الانسولين بتاعت بالليل، والدون ايه فينومينا دي برضو توضع ايه في اعتبارنا. وكعادتنا انا في عندي نقطه عاوز اقولها، ونقطه مهمه جدا بطلبها منكم شخصيا. النقطه اللي انا عايز اقولها ان هو كل منهج البطنه لطلبه نهائي طب في جميع الدول اللي عندنا اللي بدأوا الدراسة موجود متاح عندنا في midler.academy، واللينك هنحطها تحت ده. وعندنا كمان فوق كده في midler.academy كل السي ام اي، يعني قرب ال 200 فيديو للسي ام اي، على الاكس راي كورسز كامله، على الاي سي جي كورسز كامله، على الثيرابيوتكس، الخ هيلمانات جوه، بس ادخلوا انتوا كليك اللينك وادخلوا عليها. الطلب بقى الوحيد منكم، وانا عمري ما طلبتها قبل كده، المره دي بقى دي بالذات هطلبها لان فيها حياه بني ادم، ان انا اميجر ايه 3 ام بلاد جلوكوز للي عنده الصبحيه ده عالي. ما انساش السموجي افكت السامج ده اللي بيخدعنا. فده ملهاش حل غير انكم يعني لو عاوزين فعلا حاجه خدمه للانسانيه، حاولوا تشير هذا الفيديو على السوشيال ميديا اللي تقدروا عليها لزمايلكم، او تقولوا لهم حتى شافوا المعلومه. الفكره ان العلم دي هي المعلومه دي فيها حياه بني ادم، لانه لو كانت سموجي افكت وانا زودت الجرعه فاكر ان هو الصبح عالي هقوم ازود الجرعه، يبقى انا ضيعت هذا العيان. فهو دي الرجاء الوحيد انكم لو قدرتوا تشير الفيديو ده بالسوشيال ميديا بتاعتكم يبقى جميل، عشان الاخرين ايه يتعلموا، او تقولوا لهم المعلومه شفوي وتشرحها لهم، يبقى جميل برضو، زياده الخير خير. والى اللقاء مع فيديوهات اخرى رائعه وجميله كعادتنا في midlearn. يا اهلا بيكم وويلكم للموقع الجديد بتاعنا midlearn.academy. اهلا بكم، اللينك هنلاقيها تحت. باي باي.